استنى لقيت الاسد ما يجيلي وبعدين يموته. مش ممكن، كل حاجه محسوبه. الاسد شكله متوحش جدا، ده شكله عبيط. ده كل حاجه محسوبه. انا اسف، انا مش عارف اقول لك ايه، بلك الموقف عامل ازاي. مش هتصدق كمان لسه في فخ تاني كمان. لسه في فخ تاني. معلش معلش، انا حبيت اهزر معاكي. معلش يا زهرة منيله منيله، بترقصوا على خيبه ايه؟ كل سنه وانت طيبه. طيب يا